السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة سي ماروك. نكملو السلسلة ديال لي زيكزيرسيس دي بيبتيد دي بروتيين. وصلنا ليكزيرسيس 11. دونك هاد ليكزيرسيس بحال ليكزيرسيس 10 تقريبا نفس البرانسيب. دونك تا هو نشوف فيه الكالكول ديال بي اش ديال لي بيبتيد اي l'électrophorèse ou le chromatographie échangeuse d'ions. Donc, quel que soit un mélange de trois peptides A, B, C, question 1, on se met le mélange à une électrophorèse APA6, indiqué sur un schéma la position des trois peptides à la fin de l'expérience, justifié. Ou question 2, on dépose le même mélange dans une résine échangeuse de cations et on applique un gradient de pH de 1 à 10, indiquer l'ordre de sortie des trois peptides. وعطينا les données بحال دونك نديرو لا سوليسيون بحال اللي درنا في l'exercice 10. دونك عندنا البيبتيد A. دونك بيبتيد A فيه غليسين برولين والليزين. إلا جينا نسيماتيزيوه دونك عندنا NH3+ و COH. وهنايا الغليسين ما عندوش شي راديكال ايونيزابل، برولين وكذلك ما عندوش شي راديكال ايونيزابل، مي الليزين عنده NH3+. دونك غنديرو الكالكول نشوفو. دونك عندنا هاد ال NH3+ ديال الغليسين. دونك الغليسين عنده 9.6. هنايا هادو ديال الليزين. دونك الليزين عنده في الراديكال 10.53 وعنده في COH 3.18. دونك on calcule le pH. دونك حنايا نطلقو هاد المرة من pH 14. دونك نقولو a pH 14 يكون عندنا sur la forme. دونك يكون هنايا NH2 هنايا COO- وهنايا NH2. غنبقاو غادي نتنهبطو في البياش. نفوا البياش يولي قل من 10.53 غادي يولي عندنا CO- NH3+ NH2. نبقاو غادي نتنهبطو في البياش. نفوا البياش يولي قل من 9.6 غادي يولي حتى هذا NH3+ CO- و NH3+. ونبقاو غاديين تنقصو في البياش. اون فوا البياش يولي قل من 3.18 يولي عندنا NH3+ COH NH3+. دونك عندنا A. هنايا عندنا A+- هنايا A++- وهنايا A++. دونك البياش اي ديال A égal 10.53 plus 9.6 sur 2 égale 19 sur 2 égale 10 virgule
0,65. هذا هو البي اش ديال بي اش اي ديال بيبتيد ا. دونك بنفس الطريقه غادي نحسب البيبتيد بي و سي ونرجع لكم. دونك هذا هو البي اش اي ديال بيبتيد بي حسبناه، وعاوتاني البي اش اي ديال بيبتيد سي. دابا ندوزو لي كيسيون. دونك قالك schématisé, on se met le mélange en une controverse PA6 indiqué sur un schéma la position des trois peptides à la fin de l'expérience justifiée. Donc APA6 donc دابا هادشي خاصكم تكونوا هضمتوه. APA6 عندنا APA6 دونك البيبتيد A كي غيكون شارجي بوزيتيفمون حيت البي اش ديالو كبر. دونك عندنا بيبتيد A شارجي بوزيتيفمون، عندنا بيبتيد B شارجي عنده البي اش صغار من البي اش الميليو، دونك بيبتيد B شارجي نيجاتيفمون. و البيبتيد C ا 6 تقريبا هي قريبة ل 5.95. دونك البيبتيد C elle est chargée plus moins. دونك في لابوند ديال الكتروفوريس كي غيكون دونك عندنا هادي هي لابوند، هادي لا لين دو ديبو، هذا لانود، هذا الكاثود. دونك عندنا بي اش 6 كي غيكون دونك سي لي شارج عندها شارج جلوبال بلوز موان. دونك سي غادي يبقى تقريبا ما غاديش يتحرك، يبقى في لا لين دو ديبو. A il est chargé positivement, donc il va migrer vers le cathode. Donc هنا يكون A هنا و B يكون في الكوتي الأخرى. هذه هي لا كيسيون. دونك كيسيون 2 chromatographie. Donc on dépose le même mélange dans une résine échangeuse de cations et on applique un gradient de pH de 1 à 10 indiquer l'ordre de sortie des trois peptides. Donc de 1 à 10. À pH 1 que غيكونوا les acides aminés ديالنا. دونك يكونوا كلهم شارجي بوزيتيفمون، دونك كلهم يلصقوا. دونك عندنا A plus B plus C plus، دونك كلهم يكون عندهم ريتونسيون. نبقاو نطلعو البي اش. اون فوا البي اش غيديباسي لينا 2, donc pH M supérieur à 2,97. Donc le peptide A, plutôt le peptide B, il va porter une charge négative. B-, غيولي B-. donc يوقع عليه élution. دونك هو الاول. ونبقاو نطلعو البي اش. اون فوا البي اش الميليو يديباسي 5,95. دونك يولي عندنا A charge négativement. Donc يولي عندنا A charge négativement. donc يوقع عليه élution. ou pH du milieu égale 10. Donc presque égale 10,06. Donc
بيبتيد أ فين هو؟ دونك هذا ديزولي هذا راه غلط، هذا راه سي ماشي أ. دونك أ هو هذا، دونك أ غادي يولي سو فورم أ بلس موان. دونك ويقع عليه إليسيون. دونك l'ordre d'élision هو B C et A. وهذا هو l'exercice ديالنا. دونك سالينا من هاد لو تيب ديال لي زيكزيرسيس، وندوزو ان شاء الله l'exercice 12 في الفيديو القادم ان شاء الله.